من دخله باينه، من دخله باينة شكون هي الدولة اللي كتضحكنا. من دخله بلا ما نقول لكم شكون الدولة وبلا ما نبين لكم، نتوما غادي تعرفوها شكون هي الدولة اللي كيضحك فيها العالم كامل. رب العالمين. تخيل معايا pneu شادين عباد الله عنده البنوات خازنهم. دابا انت imaginer معايا الناس كيجدو على الحشيش، على الغبرة، كيجدو على شي حاجة زعما اللي سميتو اللي كتهلك الدولة. شادين الناس على بنوات عباد الله. واش نضرب راسي مع الحيط؟ بنوات عباد الله، شادين عباد الله. داك النهار شادين عباد الله على الزيت، دابا البنوات. ودابا هانتوما ردوا الكومونتيرات غتلقاوهم تيهضروا. وعباد الله انا غنمشي نتخبى. انا كون كنت بلاصتك ايها الجزائري حاشاك، راه كون كنت انا بلاصتك راه غنتخبى ما غنبانش اصاحبي. راه غادي انت راه شوهت اصاحبي، شوهت، راه صافي شوهت عالميا، تشوهت اصاحبي. و pneu عباد الله شادين بنادم على pneu. راه صاحبي نتوما وصلتوا stage ما عرفت كاع كي غنشرحها لك. طيب جيب لي شي دولة كتشد على هادشي وهاد الشو هادي اللي دايرين نتوما، جيب لي شي دولة نتحداك تلقاهاش. اي يا سيدي حنا تنبوسو ليدين، هادشي اللي بديت تقول ها هي ها نبوس يدي للملك وما نديرش هاد الشوهانه في بلادي، نبوس يد الملك وما نشدش الصف على الحليب وعلى العدس وعلى اللوبيا وسميتو، نبوس ليه راسو، ها نبوس ليه سيدي فيما بيتي. واش عاطيني قيمة؟ الصلاة على النبي، نبوس ليه يديه، نبوس ليه راسو، نبوس ليه فيما عجبني، تيبقى ملك ديالي وديالي انا، وانا بينو وبينو، فهمتي؟ انت ما تتبوس لا يد ما تبوس والو، وها انت اضحوكه ديال العالم. ومن هاد الشي كاملو كتخرج لينا وراسك انت مربع، اش تقول؟ يحيى عمي تبون. الدولة عندك ما حياش عباد الله، الدولة عندك ما حياش، وتتخرج فيها عينيك يحيى عمي تبون. باش غادي يحيى هاد عمي تبون؟ راه فعلا نيت راه خصو يحيى، لانه راه صافي راه دل الشعب، راه خصو يحيى مسكين باش تكون فيه واحد الروح ويحيى باش يتوقد معاكم ويمشي عباد الله يجيب لكم الحوايج اللي خاصكم. نتوما كنتو تتقولوا لنا سيدي راه الحليب راه غير ازمة ودازت. اسيدي ماشي مشكل، دازت شوية دزتو للزيت، سيدي ازمة ودازت، سيدي ماشي مشكل، شوية دزتو للغاز، سيدي ازمة وحنا طا كنصدرو تندير، سيدي دازت شوية الملحة ازمة، سيدي دازت. دابا عاوتاني البنوات ازمة وغادي تدوز. من بعد البنوات راه غتكون عطية طوابير جداد. واش فهمتو الشرفة ولا ما فهمتوش؟ راه تتقارن انت راسك اصاحبي بيا انا، سير قارن راسك بالصومال، سير قارن راسك اصاحبي بشي دولة اللي في مستواك اصاحبي، في المستوى ديالك. اي بغيت نقول لك سير قارن راسك بالسعودية والامارات وهذوك اللي عندهم بترول وغاز، ولكن لا اسمح لي، قارن راسك اصاحبي بالصومال دوك اللعيبات الصغار، وبقى تخرج فيها عينيك وتقول لي حنا قرب ودير وفعل وديك الهضرة. تا pneu حاصل فيها صاحبي، هاد تا pneu حاصل فيها صاحبي، وغادي دابا انت تبين ليا بلي انت راك قوة. فاش اودي انت قوة؟ فاش انت pneu عباد الله واحد فيه وغادي تقول لي انا قوة وقرب ودير وفعل ديك الهضرة ديك كيلو. انت راه قوة بمعنى قوة اقتصادية، يعني نستعرف بك راه عندك كلشي موجود. انت داير اصاحبي السلاح، انت مالك شاد؟ دليل على ان عندكم الدولة ما امناش، ماكش تجي شاد pneu السلاح حداه. هو دليل، هو دليل قاطع بانكم راكم عايشين غير شي كيقتل شي. هاد الدليل ها. و pneu عباد الله ندير انا clash، pneu ندير السلاح اصاحبي. دابا هادي دابا انا فسرها ليا، فسر ليا غير هادي بوحدها. بنادم شاد pneu والعسكر شاد السلاح، يلاه شنو؟ تيسيروا تقارنوا مع اللي قدكم، الله يرحم لكم والديكم. قد خرج فيها الثاني عينك في ال commentaire، ديها في راسك وقول لهم يدوها في شغلهم وهما يبعدوا منا، والله هما بعدوا منا تنعقدوكم.